انا هيثم قليل، cavalier في نادي فروسية ولاد فايت. عندي 15 سنه، هذا العام ان شاء الله 16، وعندي دركا 5 سنين من اللي بديت هذا ال sport. انا من صغري كنت نحب الحيوانات، كنت ثاني من صغري نحب بزاف les chevaux. موراها كي كبرت، comme par hasard طحت في واحد كان يعرف un club، بديت نركب، ما فما بدا العشق تاع الحصن. والعفسه جبت ال premier degré هذيك اللي obligatoire باش تبدا في les compétitions. موراها راني مكلاسي في 7 concours nationaux ورابح واحد régional. هي de un لازم انها تكون ما بيناتكم رابطه. اذا زعما كان عندك عود مليح وال cavalier ماشي مليح، ماكش راح تروح بعيد، والعكس اذا كان عندك عود ماشي مليح وال cavalier مليح، ماكش راح تروح بعيد. هذه عفسه الاولى. عفسه ال deuxième، لازم شغل تكون ما بيناتكم هذيك la connexion، عاودك يولي يعرفك. كلش فيه spécial، غير la connexion بينك وبين العود تاع spécial. شغل كي تلحق تشوف هذاك العود قاعد يشوف فيك هذيك النظره، عاود ما يكذبش في les émotions تاعو. كيما قلت، les jeux olympiques، كاين les jeux africains، les jeux méditerranéens، هذوك كامل شغل c'est des grandes compétitions اللي كامل les cavaliers حابين يلحقوا لهم. شغل une fois تلحق العالميه في واحده اخرى.